وعسفان عندهم الهواء، ما يوجد هواء زي أهل قلص وعسفان والساحل هذا، هم أهل الهواء وهم أهل اللعبة اللي ومثل من لعبه ومن هالزمان. جاء رجال ما نقدر نقول فلان وفلان ثاني وصفه، جاء رجال على البير ونتروي عليه بنت، بنت تروي على البير اسمع ولعب فيها، ما يقول لي تجدي انا يا امتي رانا يا بير اسمان، يا ليت ربي ما علمك سوء وما حطك ملك ليا، وشد بك من ديار القو وما وقطع وادي يا غران، وانزل بكم في جديد اللي على القابلية. فتت البنت سبعته هي، قالت عسفان ما نصفط نصفط لكم خيبة وتربان، يلي تمنى العادة مرضى كيف الدار الوئبية. لها بيت ثاني لكن غايب عني. احسنت ابو الله الله.